أجيه يلا شيلها. ايه بس وقت نحن وصلنا أجي كان أخذها لمهك. يا شوريا نحن ضلينا عم نتصل بالمحل بس ما حدا رد علينا ابدا. شو؟ مين اللي قال لك انك تتصل؟ ليش اتصلت لهنيك اللي؟ أجي قدر يلاقي مهك بسبب اتصالك فيها. ليش هيك عملت فينا؟ اسف شوريا. حاجة تقول لي آسف؟ أنت خربت الخطة. كان لازم تفكر فيها قبل ما تتصرف. شوريا اهدى قبلي اهدى. عمي أنا بعتذر، عصبت شوي وصرخت عليك بس مو بقصدي. مو مشكلة يا ابني، انت بس لاقي مهك وجيب لنا اياها. أنا رح رجعها بوعدك. خلص لا تخافوا ابدا، نحن اكيد رح نرجع مهك لهون على البيت. الاوراق الملكيه جاهزه، صحيح نحن رح نعطيه كل شيء بس اكيد رح نرجعها لمهك لعنا، صدقوني. سيدي نحن رح نوصل على الكراج، ما ضل شيء، من هنيك على اليسار. وقف وقف عندك. يلا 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 مهك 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 هنيك بسرعة. يلا دوروا بسرعة. شوريا ممكن نسيانين شيء او مثلا ما عرفنا نفسر اللغز صح؟ لحظة خليني أشوف. بس ما عم بقدر أعرف شو هو اللي نسيناه. شوريا شو؟ مو هي سيارة أجي؟ مو معقول، هذا الشال تبع مهك. خلونا نوقفوا بسرعة. يلا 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 بسرعة خلينا نلحق. عندك. وقف تعال. وقف عندك. يلا تحت يلا يلا بسرعة. بسرعة. نزل نزل لتحت يلا. زين تعال هون يلا يلا. نزل يلا نزل كمان. ايوه ايه ايه تمام. هي المفتاح. يلا. رح اقتلك أجي. شوريا كمان لغز، نصبوا الخيم تبعهم، هن ضيوفنا. رح تشوفوا مهك بس تشرق شمس لنهار. إذا كنتوا شاطرين بتلاقوها فورا، دوروا علينا. أنا بدي لاقي مهك فورا. جيبوا مهك لعندي، بدي إياها ترجع. استاذ، أجي استخدم بطاقة الائتمان، شكله راح لمكان بعيد وأخذها معه. بطاقة ائتمان؟ مو معقول، هو أخذها على أجرة؟ مو معقول. شو ناطر يا زكي؟ خبرني شو الخطة؟ الخطة إنه ناخدها لمهك على مكان كتير بعيد وما يقدر يلاقيها شوريا فيه، ورح نخليها تودع الدنيا هنيك. استخدمت البطاقة بمحطة الوقود، وبهالطريقة أنا بقدر أخدعه لشوريا كنا. هلأ شوريا كنا رح يروح على آجرا، ومهك رح تطلع على السما. يلا سيداتي سادتي، وين بدنا نروح؟ ما بعرف.
لا شوريا كنا رح يقدر ولا حتى الشرطة رح تقدر إنها تلاقيها لمهك. بعد ما نرجع كل الأملاك تبعهم رح نودعها لمهك. شوريا كنا رح يجن جنانه لما يعرف بموتها لمهك، وعيلة كنا وعيلة شارما وقتها رح يخسروا كل شيء. استنى دقيقة، وقف. هذا آجي. شوري أنا واثق 100% إنه هذا آجي. عفوا اسمعني، انتوا لقيتوه عمل شيء؟ يعني تصرف شيء ما كان طبيعي بنو؟ احكي لي. لا استاذ، انا قلت لك كل شيء بعرفه. طيب شكرا، فيك تروح. الو، ايه سيدي، هي رقم السيارة DLHV 04، سجلها وخبر كل الوحدات توقف هالسيارة، ماشي؟ بلشوا، يلا. شوريا، ايه خبرني شو عم بدور ببالك؟ في شغلة ماني فهمان. كيف أجي ممكن يرتكب هيك غلطة؟ هو استخدم بطاقته وكمان ما غير لوحة السيارة. هو كان بيقدر يروح على محطة أصغر من هي ما فيها كاميرات مراقبة. ليش اختار هي بالذات؟ DLHV 0419، هي السيارة انشافت على الطريق السريع اللي رايحة آجرا. انتم محتاجين أي مساعدة؟ ايه لحظة، لا، الأمور ما بهالبساطة مثل ما مبينة. أنا متأكد إنه أجي ناصب فخ لإلنا، متأكد من هذا الشيء. بس يا شوريا نحن لازم نتحقق منه، بجوز نلقطه بما إنه هو على الطريق. عمي لو سمحت، شوريا معه حق، ما أنا بهالبساطة. قصدك تقول انه ما لازم نتاكد من هي السياره؟ وليش لا؟ لازم نتأكد. إذا أجى بهديك السيارة فرح يقدر يهرب ورح نندم إنه ما قدرنا نعمل شيء. لك ليش هدول حاملين هيك الصندوق؟ شيء غريب شو في بالقصة. بقلبي؟ في شيء مو طبيعي عم يصير. ليش في ولاد بهالمكان؟ وليش في ضجة كمان؟ طفل جودو اللي عمره 7 سنين موجود عنا بالإدارة، رجاء من أهله يجوا يستلموه. لو سمحت شمشير، شفت مكان لنخبي البضاعة؟ ايه انا رح خبيها ورا المسرح. اسمع لي لك، أعطيني هات لأحمل عنك. احمل منيح. أجي؟ مو كأنه في كتير ضجة بهالمكان؟ ايه في كتير ضجة، بس أنا بحبه للمكان. هون في حفل كبير بالمكان، شو مفكر انت؟ إيه طبعا مزبوط. صحيح شو في بهالصندوق؟ كثير تقيل. ايه بنروح خلص. ايه كثير حلو المكان. أستاذ قول. استاذ، هذا هو الرجال اللي جاب السيارة. ليش ما عم تقولوا لي شو في ليكون ممنوعات؟ لا مو هيك. خلاص يا زلمة، نحن جبنا شوية بضاعة إلكترونية على البلد وبدنا نخبيهم، وقالوا لنا إنه بيتنا رح يهدموه، فلهيك فكرت وين ممكن إنه نروح بهالأغراض، فإجينا لهون، وهي هي القصة كلها. طيب فهمت، خلي الصندوق هون. أجي على مهلك. فوت الصندوق لجوا. أنا بفرجيك. رح أقتلك قدامهم وقدام هالعالم كله إذا ما بتحكي. قلي وين مهك؟ وين؟ جاوبني. احكي له شوف. عمي هو البال، انا ما عملت شيء. عمي تضربوني؟ خذوا بالكم. فهموني شبكون، ليش عم تضربوني؟ أنا آسف، بعتذر. نحن عم ندور على الشخص اللي استخدمت بطاقته بالمحطة. أنا بعتذر. حتى أنا.
بدي اجي بارمار ولهلا عم دور عليه. لحظة انت من وين بتعرفه؟ لا انا ما بعرفه بنوب، بس ضيعت جزداني ولقيت جزدانه بجيبتي وهلا انا عم دور عليه. انا كنت عرفان، قلت لكم هذا فخ، اجينا صب لنا فخ. استاذ، نحن لازم نبحث بالقصة مرة تانية، ولازم نتحقق من لقطات الكاميرات لنقدر نكتشف ايمت وكيف ووين صار هيك. هذا الشيء ما عاد يفيدنا نهائيا، نحن ما رح نلاقي اجي. وشو بدك نعمل؟ صار لنا 4 أيام عم نشتغل لنحل هاي القضية، بتوقع نضحي بحياتنا؟ حضرة الضابط، على مهلك. لو سمحت ما تغلط، لازم نهدى. لا تغلط، لساته عم يحكي معك؟ ليك انت حاول تفهم. نحن لازم نفكر على رواق لحتى نقدر نلاقي حل مع بعض. يلا خلونا نقعد. تعالوا تفضلوا. يلا ليك بدك تدير بالك على اغراضك، ما بدي اي مشاكل بهالمنطقة. أخي لا تقلق من شيء، أنا موجود، رح انتبه منيح. رفيقك منتبه أكثر من كلاب الشرطة، خليه بعيد عن الصندوق الخاص فينا. اسمعي ريكيتا، لا تضيعي لي وقتي، روحي يلا روحي وانبسطي بالمهرجان، لأنه ما بدي تتدخلي بهي القصة بالمرة. يلا روحي. كأنه كل شيء تمام لهلا، بس أمك ما شفتها، شو وين بتكون؟ انتبهوا على اولادكم وانتم بهالمنطقة، معنا هلا بيا وناطرين اهلها ليجوا. في كتير عالم جايين لهون، رح تكون مناسبة كتير كبيرة طبعا. كبار المسؤولين كمان جايين على المسرح اليوم. رجاء مدام، ما بصير توقفي هون. انت رح ينعرض هاد مدام. خد يلا، انت ما بتاكل ابدا. تفضل. ما بدي اكل شيء، اتركني. شوريا ما رح ارد عليك، انت لازم تاكل رجاء. لا فيكي، صدقني انا ما عم بقدر اشرب مي حتى، لازم لاقيها اول. لو سمحت رجاء، انت لازم تاكل شوي وفينا نناقش الخطة ونحن عم ناكل شي شغلة. يلا أخي رجاء يلا. آسف فيكي، الغلطة غلطتي أنا، الكل مهموم بسببي. شو صاير فيها هلأ يا ترى؟ شوريا، كل الناس بيغلطوا، بس نحن في عنا فرصة لحتى نعوض. حط على الأخبار إذا بتقدر، في شي مهم لازم تعرفه. إيه بس دقيقة رح أقلهم. لو سمحت شغل التلفزيون إذا بتريد، شكراً. معكم من أرض الرامليلا حشد كبير من الناس هون. وعبر برنامج اتركني. بعد عني. تعي معي. فيكي يلا. شوريا نخبر الشرطة؟ لك هن بلا فايدة، رح يأخرونا بس مو أكتر. امشي. يلا. ليكوا شوفوا هاد. لك هذا هو اللي قلت لك عنه مدمر الأعداء. مدمر الأعداء؟ بجوز هالولاد يقدروا يساعدوني. يلا خلينا نهرب. هربوا يلا يلا خلينا نهرب بسرعة. يلا خلينا نهرب، في شبح جوا. الصندوق عم يتحرك يمين عن جد؟ ويسار، أكيد في شي جواته أكيد. يلا خلينا نهرب بسرعة. شمشة، شو صاير؟ اخي كنت عم اتاكد اذا كل شيء تمام. ليك كل الأمور تمام، خلينا نطلع لبرا لنتسلى. يلا امشي يلا امشي. شوريا، نحن كيف رح نقدر
شوفي نلاقي مهك بهذا المكان. جد كثير حلو. بوالين رح ندور. يلا على البوالين. هذا الشيء كثير صعب يا شوريا. لازم ندور حتى نلاقيها. يلا على البوالين. اتفضل. بوالين. يلا على البوالين. صار له فترة متوتر وبشكل كتير كبير. خلينا نروح. ايه ماشي يلا. بوالين. يلا على البوالين. قرب واشتري. قرب واتفرج. الوان يا بوالين. بوالين. تفضل. شكرا. فيكي اسمع. ايه نحن فينا نلاقي أجي، بس انت البيس هاد. كل واحد فينا رح يدور بمكان، انا بروح من هون وانت روح ايه من ماشي هنيك. يلا ماشي بسرعة. يلا. شوفوا شكله شلون طالع. جد غريب. ايه ماما، أنا منيحة لا تقلقي علي بنوب، هون في شوب كتير. أنا لسه بقيانة كم يوم، ماشي؟ استنى، ما فيك تفوت لهون بالبطاقة، لو سمحت روح. لو يا سمحت. ريت ترجع لورا. قد ايه سعرها هي؟ ماما خلص قلت لك لا تخافي، لا تعقدي. بريكيتا، مو معقول. لو سمحت. اخي شبك شو صاير لك؟ خلص روقنا. خلص. ايه خبط شو في؟ اكيد انت لا تخاف ابدا. شفت؟ انا وشوريا اجينا على رامليلا ونحن لهلا ما لقيناها، بس اجي ورفقاته موجودين. ايه طيب ماشي. امشي. هذا الشال لمهك. لك بعد بعد شوي زبطيت. بعد افتح الطريق بعد. خلينا نمرق. يلا بسرعة. يلا. ليش عم افتح طريق. بعد. افتح لنا طريق بسرعة. لو سمحت. اتصل فيكي من شوي. اجي وعيلته سيئين كلهم راحوا على ارض الرامليلا. شوريا وفيكي وصلوا لهنيك هلا. ايه بس نحن كمان معناها لازم نروح لهنيك، فينا نلاقيها اسرع اذا بندور عليها كلنا. ايه مزبوط، كانت عم بتقول الحق. اساسا القعده بالبيت ما رح تفيد بشي، لانه نحن يمكن نقدر نساعد شوريا وفيكي. يلا خلينا نمشي. لحظة يا جماعة، لحظة. بس مين الاثنين اللي لازم يضلوا هون عند ستي؟ أبي أنت وسونال لازم تضلوا هون عند ستي. إيه؟ امشوا. يلا. يلا ابني شباب أسرع. بعدي. لو سمحت استنى خليني وقف، فوت. عم تتحرك. ما بيصير، استنى شو عم تعمل؟
أجي. اوعك تأذي مهك. لا تتزكى علي والا انا رح زتها من هون. عم تفهم شو عم اقول؟ لا أجي، اوعك تعملها والا صدقني بقتلك. إيه! لا تحكي حكي بلا طعمه والا بزتها من هون اعمل لك. أجي لا، مو بدك الملكية؟ أنا رح أعطيك كل أملاكي، بس لا تأذي مهك، اوعك. عم بتحاول تضحك علي؟ شكلك ما تعلمت من درسك. انا رح زتها لمرتك لتحت اذا بضلك تحكي. ليك شوريا انت خدعتني. اللي كيف بتتجرأ تعمل هيك؟ بدي انتقم منها، واول شي منها هي مهك شارمة بدها تموت. لك شو بقى هدول عم يعملوا؟ ليش هيك راكدين؟ شو حامل؟ معك شو صاير؟ يلا بسرعة. ما بعرف ليش هيك؟ عن شيء كثير غريب. اي لك ليش هيك عم تضربون؟ ليش هيك عم تضربون؟ شوي شوي. حدا يفهم حدا يفهم شو الموضوع. بعد عنه ليش هيك؟ بعد عم يضربوا. لك ليش عم يركض هيك؟ وقوف غلط. لا تروح خليك هون. بعده لك ايش؟ شوريا استناني. شوريا فيش. لك ليش ضرب بالمرأة؟ لك ليش هيك عم يعمل؟ انت ما بتستحي على حالك هيك بدك تشتغل المرأة؟ ما بصير هيك يا اخي. ما بصير. شو معلش؟ وقف. فوتها لهون. يلا امشي. أجي شوريا راكد ورانا ومهك هلا عم تفيق. عمل خطة جديدة فورا. لوين بدك تروحي؟ خليكي مكانك أو رح تموتي. انتو ما بتفهموا، أنا ما حذرتكم، شوفوا النتيجة. انت خليكي ساكتة وركزي على شغلك. أجي هلا كيف رح نطلع من هون؟ عندي فكرة. بعد من وشي. ليش عم يدخلوا العالم وماشي؟ شوي شوي يا جماعة. هذا الشيء شو صدقون؟ لحظة طولي بالك من الو. ايه الو عمي، نحن لقينا مهك بس أجي رجع أخذها معه. نحن وصلنا لعندكم بس انتوا وين مكانكم؟ نحن عند العجلات. عند العجلات؟ ايه منيح، نحن جايين. يلا شو عم يصير؟ شباب ليش عم تدفش؟ بعد هيك بسرعة شو عم يدور؟ شو صاير لا؟ وين؟ شو رأيكم نروح من هون؟ يلا روحوا. شو وين خبيتوها؟ اوعى تكونوا غلطتوا بشي. ريكيتا حبيبتي، أخطاء ما عاد في هون. يعني مهك بتكون طريق واسع لملكية حقها بالملايين. لهيك خبيتها بمكان آمن كتير. وهلأ حاجتنا هريبة، خلونا نروح وننبسط. ننبسط؟ يلا خلينا نمشي. أخي هاد أخي ومرت أخي ضيعوا وفقدوا بنتهم وعمرها 4 سنين، وما معي تليفون دقلن، وتليفونه لأخي التاني مطفي. معلش استخدم تليفونك شوي لو سمحت. طبعا فيك تستخدمه، تفضل. ماشي أخي، يسلموا إيديك. شكرا. ايه هو حكيه صح. لازم تنتشروا بكل مكان. بدي منكم تفتحوا عيونكم وأذانيكم كتير منيح
وخلوكن على اتصال معنا بكل وقت. واضح؟ يلا. واضح سيدي. هاي المرة اللي بالصورة اسمها مهك. بلغوني دغري إذا بتشوفوها هون. تمام؟ حاضر سيدي. شكراً. فيكي قال انه هن بمكان قريب من العجلات، لازم يكونوا هون. يلا دوروا منيح. رح روح من هون. ايه يلا. بامي اليوم رح ورجيكي مين بكون. عفوا ليك خلينا نروح باتجاهات مختلفة أحسن لنا. ايه بس خليك بهي المنطقة. طيب انت يعني قريب من منطقة المسرح. خلينا نفوت نختار العرب. انت شو عم تعملي هون؟ بعدونا لو سمحتوا خلونا نمرق. يا كيف ضربتها؟ ليش هيك عاملة؟ تستاهلي. لك ليش هيك ضربوها ليه؟ ما بعرف. ايه مثل ما عملنا. وأنا موافق. شو صار؟ خطتي ما رح تفشل. مستحيل. انت ما رح ترجع لمرتك لو شو ما عملت ولو شو ما سويت كمان. اسمعني منيح لقلك ونفذ شو بقلك. اسمع، أنا رح لاقيك يلا إلك امشي قبل ما معي. لاقيها إلها، ولما رح أمسكك تأكد إنك رح تندم على اليوم يلا اللي امشي جيت فيه خلينا على ناكل. الدنيا. انا مبسوط بشوفتك هيك متوتر، ولهيك ما بدي انهي اللعبة، بس كل شغلة منيحة لازم تنتهي. وتذكر كمان انت ما في معك وقت كتير لحتى تساوي هذا الشيء، لاني ماني عاطيك وقت الا لحتى تنتهي هاي الرمليلة، مو اكتر من هيك. عم تفهم؟ لهيك حاول تلاقيها لمهك فورا وانقذها اذا بتقدر. أنا رح لاقيك عن قريب كتير يا أجي. حلوة كتير هاللعبة. ايه تصميمها كتير حلو. كنت شو صار لك كانت يا كانت؟ شو صار شبكي لك؟ ليش هيك صاير حسيت فيكي؟ بشيء؟ يلا ايه تمام. شوفي. هيك قامت وقفت. راسك عم يجعك راسك؟ مين ضربك؟ ليش هيك؟ احكي لنا. ما لقيت شيء. انتوا لقيتوا؟ ناكل شيء شغله امشي. ما بعرف شو عم بيصير. بامي كانت هون. كيف؟ أنا كنت رايحة لعندها وفجأة وقعت، حدا ضربني. معناته اكيد هن هون بهالمنطقة. امشوا. يلا بسرعة. يعني وين بده يكون؟ وين؟ ما معقول. شو هالوضع؟ خلينا نروح من هنيك. لحظة. خلينا نروح من يلا. هنيك. هي الجهة. من هون. يلا. أنا بورجيك يا أجي. وين ممكن يكون؟ عمي ما بعرف شوريا وين. عمي إيه؟ ليكو شوريا. يلا بسرعة. يلا شوريا شو صار لك؟ شو صار لك؟ منيح؟ ايدك عم تنزف دمها هيك؟ عمي لا تخاف علي، أنا منيح. انت لا تكون عنيد على طول، لازم نضمدها. يلا امشي بدون حكي. يلا لشوف. يلا امشي يلا. يلا شوريا امشي معي. يلا. أنا لازم وقف عائلة شوريا بأسرع وقت.
الو، فهم منيح شو رح اقول. ليك مثل ما عم قول. يلا تحمل شوي. شوريا انت منيح؟ شو اللي صار؟ ماما انتوا ليش اجيتوا كلكم لهون؟ ليك شوريا، نحن كلياتنا اجينا لهون لحتى نساعدك، وأبي ضل بالبيت لحتى يدير باله على ستي. مشان هيك نحن كلياتنا بدنا نلاقيها مع بعض. بس يا عمي يلا روحوا من هون، ليش كلكم مع مريض واحد؟ رجاء اطلعوا من هون، لمين هالجزدان؟ شوريا دير بالك. خلص ما تاكلي. معلش. امشوا، خلونا ندور حتى نلاقي مهيك. فيكي يلا خذوا غراضكم يلا معكم، يلا لا بقى تنسوا هون. يلا امشي. يلا ورجوني شطارتكم، كيف رح تقدروا تنقذوها هلا؟ رح تفوتوا على السجن، اما مهك فرح تموت. لو سمحتي فوتي من هون. طيب رجاء افتحي الشنطة مشان فتشها. يا ترى ليش عم يفتشوا جزدانة؟ لو سمحت بعت فريق الدعم على البوابة الرئيسية. شو صاير مدام؟ شو هاد؟ لهيك جايين لهون؟ انتوا مع بعضكم؟ ايه مدام مزبوط، نحن اجينا مع بعض، وهي شنطايتي، بس هذا المقص مو لإلي نهائيا. لكن لمين؟ شكلهم هدول عصابة. شو؟ هيك مكتوب. هن عملوا كتير مشاكل بالعاصمة، بيروحوا على التجمعات وبصيروا يعملوا مشاكل. ما بصير هيك. بدوا عليهم هدول عصابة. لازم نقبض عليهم. لازم تجي الشرطة. لازم نتصل اسكتوا. شو يلي عم يصير؟ شو صار لكم؟ نحن مالنا عصابة، هدول كلهم بيكونوا أفراد عائلتي. لا تردوا عليهم. اسمعوني، أنا بحسب خبرتي هذا هو المسؤول عنهم. لحظة مدام استني، انتوا فهمانين القصة غلط. نحن مالنا عصابة، نحن عيلة، وفيكم تتأكدوا من هوياتنا إذا حابين. يا سيد لو سمحت، أنا ما كنت عم أحكي معك بالمرة. شو يعني وإذا ما عم تحكي معي؟ أنت بالأخير عم تحكي هيك مع عائلتي، شو ما عندك أخلاق؟ مين بتكون حضرتك؟ مين مدام أنا ما بتكون؟ بسمح لك، ما غلطت معك أبداً. مين مفكر حالك؟ عاشو تجاوز حدودك، أنا غلطت معك، شو عم تصير؟ عيب عليك أصلاً، احكي معي باحترام. إيه يا ستي أنا رح علمك القانون كله، شو رأيك؟ شو مشكلتكم انتو؟ خليني اتصل بمفوض الشرطة وبعدين بورجيكي. راح اعلمك درس ما تنسيه ابدا. انا راح حاكيه. ليكي لو سمحتي، أنا ما عندي أي وقت لحتى ضيعه هون معك. فيكي تتأكدي من هوياتنا، فيكي تروحي وتسألي أي حدا عن هويتي. أنا اسمي شوريا كنا. فهموني ليش حاملين مقصات وسكاكين وفوق كل هذا الشيء عم تقللوا أدب معي؟ مو مزبوط، ولا أي حدا منكم رح يفوت لجوا. إذا بتشوفي أي حدا منهم جوا تتصلي بالشرطة يجوا ياخذوهم، ما لازم حدا فيهم يضل هون. انتوا كلكم صرتوا هلا مشتبه فيهم. بس هذا الشيء ما بيصير ما أبدا. بدي اسمع ولا كلمة بقى من أي حدا فيكم، وإلا رح أقبض عليكم. امشوا معي. اسمعينا لحظة شوي. انت شو عم تحكي؟ انا رح نمشي. تأكدي مدام. يا كانتا ما بعرف كيف وصلت هالشغلات كلها علشان تايتي. انت كتير متهورة، لازم تنتبهي أكتر. شوريا ابني. شوريا هدي العصبية ما رح تساعد، فكر بشي حل. لازم تفكر كيف نلاقي مهك. لازم نلاقي حل لهالموضوع.
عن جد ريكيتا، أنا كتير فخور فيكي إنك خدعتي أعدائنا بشكل رائع. شو هاللعبة؟ أنا لسه ما فهمت شي، بلكي لاقوها. بلكي لأول ما هيك هون؟ هن إذا بيلاقوها أنا بدي يحلق شعري وعلى الصفر كمان. هن حتى ما راح يلاقوا شعرة منا أبدا. شوريا شو عم تعمل؟ شوريا كسر شو ما بدك بس طلع. هاي صورة اسمها هيك ما بيصير. खामोशी में शोर है कोई, किसको ये बतलाए, क्या दिल पूछे अब मेरा। पलकों से झरने क्यों फूटते हैं, नैनों के पोखर क्यों सूखते हैं, अश्कों में सपने बह जाते हैं क्यों, वादे अधूरे रह जाते हैं क्यों, क्यों होता है एहसास खो। يا ترى وينك هلا مهك؟ انت وين؟ होता है मैं जानू ना क्यों होता है गम किसी के खोने का, क्यों होता है मैं जानू ना। هدول الأشخاص ممنوعين من الدخول على أرض الرامليلا. خبر الشرطة إذا صاروا شفتن. كيف رح يفوتوا لجوا؟ ايه مزبوط. اليوم آخر يوم من الرامليلا، أهلا وسهلا. يا جماعة اسمعوني، نحن اليوم لازم نلاقيها لمهك. إيه صحيح. لازم نلاقيها يا جماعة. يلا يلا شوف. يلا استنوا كلكم، لأنه هن انحطوا ملصقات برا أرض الرامليلا. إذا بيشوفوا حدا منكم رح يخبروا الشرطة. ما في طريقة انكم تفوتوا أبداً. شو رح نعمل هلأ؟ حتى ما فينا نعطيهم مصاري اليوم، أهم الشخصيات جايين، ما بعرف شو رح نعمل. كمان لا تنسوا إنه الشرطة عم بتدور على مهك. استاذ، ما فينا نترك القصة للشرطة بس. أنت جاية تنقذ مرتك ولا لا؟ أوه آسف نسيت إنك أو أي حدا من عيلتك الكبيرة ما فيكن تفوتوا على أرض الرامليلا لأنكن ناس مجرمين. اللي لكان أنت إمتى بلشت بهي العصابة؟ اسمع، لا تخبر الشرطة، لأنه إذا بتخبر الشرطة وإذا بشوفون مرتك راح تموت موتة بشعة كتير. هي آخر فرصة لحتى تنقذها. تعالوا لاقيها إذا بتقدر، بس أنت لازم تعملها ولحالك أحسن ما أقتلها أنا لمهك. لا تنسى هذا الشيء. أجي لسه في معنا وقت، رح أقتلك. اسكت. أنت إذا قدرت تفوت على أرض الرامليلا ومعك اليوم بس، فلا تنسى تجيب الأوراق تبع الملكية. مرتك رح تضل عايشة حتى يحترق المكان الكبير اللي هنيك. مهك أكيد رح تموت، بس
ينحرق. دير بالك على حالك ولا تطول بالرجعة على البيت. مدام. ايه يا ابني. مدام، شكرا مدام. العفو. للأسف خلص شحن موبايلي وهيك فجأة. شكرا لإلك. ولا يهمك. شكرا لكم. رح ورجيك. شوريا، سيد كورانا، خبر الشرطة حاجة يدوروا على مهك. نحن ما فينا نعرض حياة بنتنا للخطر. نحن رح نعطي الملكية لأجي وما رح نرفع أي دعوة ضده، بس بدنا بنتنا مهك ترجع على البيت. بس رجاء من دون أي نقاش هلأ. ايه رجاء خبر الشرطة أنهم يضلوا بعاد عن هالقضية. حضرة المفتش، ايه وقف التحقيق والبحث بقضية مهك شارما وسكر الملف بشكل نهائي. مو طبيعي هذا اللي عم بيصير، مو طبيعي ابدا. بعدين مع هالقصه كل يوم مصيبه. يلا انا جاي، ما بتاخر. تعبنا كلياتنا من هالقصه. انا لقيت طريقه لحتى نقدر نفوت لهنيك. فقير